Je suis le dauphin de la place Dauphine et la place Blanche à mauvaise mine. Les camions sont pleins de lait, les balayeurs sont pleins de balais. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Paris s'éveille. وعشت فيها فترة طويلة، والنجاحات اللي أنا حققتها في باريس بتجعل مني إن أنا بستعيد هذه الذكريات. حديقة لوكسمبورغ هي من الحدائق الجناين المشهورة في باريس، ومن أجمل الجناين اللي موجودة في باريس بعدد التماثيل الضخمة والبحيرة اللي في الوسط، ودي ده جنب السوربون على طول. فكنا طلبة السوربون بنطلع ونتمشى ونجري ونعمل ماتشات فيها، ويعني استمتاع في هذه الحديقة، وخصوصا في الشهور اللي بتبقى مشمسة. الفنان اللي يعيش هنا لازم يتعلم فن كويس قوي، وإلا يبقى ما يستاهلش الحياة. أنا بعتبر الأبيض والأسود هو الفن الحقيقي للصورة الفوتوغرافية.